تخيل معايا، ماذا لو قلتلك إن في فطر في الغابات يقدر يسيطر على دماغ كائن حي بالكامل، وإنه بيحول النمل لزومبي حقيقي ماشي زي ما هو عايز؟ تحس ده فيلم رعب، صح؟ بس لأ، دي حقيقة. الفطر ده اسمه Ophiocordyceps unilateralis. أول ما جرثومته تدخل جسم النملة يبدأ يفرز مواد كيميائية معقدة تتحكم في جهازها العصبي. فجأة النملة اللي طول عمرها ماشية في صفوف منظمة مع المستعمرة تسيب كل ده وتبدأ تمشي في طريق غريب جدا. الفطر مش بيخليها تمشي عشوائي، هو بيوجهها لمكان مثالي فيه حرارة ورطوبة مناسبة علشان ينمو. وهنا بقى النملة بتعمل آخر خطوة في حياتها، تعض ورقة أو غصن بأسنانها وتفضل متعلقة لحد ما تموت. لكن القصة ما خلصتش. بعد موتها الفطر يطلع من جسمها زي ساق طويلة وينتشر بالجراثيم في الهواء علشان يعدي نمل جديد. والأغرب إن الفطر ده مش بيهاجم أي كائن، هو متخصص جدا في أنواع معينة من النمل. العلماء بيسموه طفيلي السيطرة على العقل، Parasitic Mind Control. اللي بيحصل هنا مش مجرد مرض، ده مثال مدهش على إزاي كائن بسيط زي الفطر يقدر يتحكم في سلوك حشرة معقدة زي النملة. والطبيعة مليانة أمثلة زي دي، أغرب بكتير من الخيال العلمي.